بدنياي. عمو، هلا. مساء هلا. الخير. هلا يابا. مساء النور. هلا هلا بابا، ليش تاخرتوا؟ في المسارة راح يبدي. صدق؟ اوه، زين لحقنا. النمر الاسود اليوم خميس. قوم. منو شغلة، يقول قوم. النمر الاسود؟ منو يقول؟ انا اقول لك. قوم شغلة، قوم. يابا ايه. يلا بابا. ايه. اقول لك. يابا. التلفزيون مغوش وانا عيوني مغوشه. لا يابا، مو الهوا برا كلش عالي. آه. يمكن من الاريل. اذا من الاريل حرك روحك، قوم عدل الاريل. يابا مو تعبان، كنت براني شيء. والله حركه، والله حباب. قوم يا جوزي قوم. يلا، حباب. يلا، فدوه. ماشي. فدوه فدوه. ماشي. دعوا في الحب هسه. اموت على احمد زكي. خوش ممثل. ها يابا، ها هسه شلونه؟ بابا ديرة على بيت جواد ابو الباقله. ها يابا، وهسه؟ لا، ديرة على بيت سليمة ام اللبن. طلعت هاي وهسه؟ خليك على سليمة. صار زين، صار زين. تعالوا ولد تعال. انزل انزل بساعة يبدي. ها. اهو هم تخربط هذا، شلون يا ربي؟ اي كان شديته، ليش هديته؟ يابا ادري ايش اسوي له، ما تقول شنو قبل ابقى فوق السطح يا يابا، الهواء عالي. ابني لا تصير عجوزي، قوم فر الفيلم راح يخلص. يا يابا ما ابقى فوق، انا هم بدي اشوف الفيلم. احنا نحكي لك الفيلم. معقولة ابقى فوق؟ انا مرتك نحكي لك الفيلم. اصعد اصعد. يلا أبوي. زين يلا، انتوا احكوا لي زين. صار. مو وياي اخذ. قدوري لا تتحرك. ابقى كامش الاريل ولا تتحرك ابد. هسه. قدوري لا يهزك ريح، ظل فوق. تحكوا لي الفيلم. هذا احمد زكي طب على امه. زين هو شنو طب تعبان لو دا يضحك؟ لا حزين حزين، ولابس قميص ابيض وفاتح اول دقمتين ومقهور ويقولها على السفر. لا غلط غلط غلط، ثلاث دقم مو دقمتين. زين وبعدين؟ فرحان هسه بالشغل، نطوه مكافأة وطلع الجواز. كيف؟ سنونه بينت. زين وهسه ايش دا يسوون؟ ها؟ ايش دا يسوون؟ دا يسولف ويا امه. زين الحمد لله. السنين اللي انت شفتيها عشاني. هسه احمد التفت يمنه. وهسه يسرى. ودع امه وخلص الفيلم. تعال انزل تعال. وين عليك حمودي؟ وين عليك؟ ورد قلبي. ايش هذا قاعد زكي؟ لا حزين الفيلم حزين. شلون الفيلم ولدي؟ والله قهرنا احمد زكي. سود علي يا ابو شهاب. بس الاغنية ما فهمت، ما غنيتوا لي اياها. مرتك ما غنت ابو هاني. هسه انا اعرف اغني، معود بتاع حال اغني انقهر اكرس. لا عاد اقول انا ليش ما فهمت الفيلم.